السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. في هذا الفيديو سنعمل وصفة رائعة جدا لتخليصنا من نزلة البرد وأيضا رفع مناعتنا. تعمل على تخليصنا من مشكل نزلة البرد بحيث تساعد في التخلص من الزكام ومن السعال أيضا. لعملها سنحتاج هذه المكونات. سنحتاج لقشر البرتقال يحتوي على كمية هائلة من فيتامين سي. سنحتاج للزنجبيل الطري رائع جدا لتخليصنا من نزلة البرد بحيث يتميز بخصائص مضادة للبكتيريا والفيروسات، كما أنه يحل مشكل احتقان وألم الحلق، كما أنه يوسع الشعب الهوائية. سنحتاج لليانسون النجمي، هو الآخر رائع جدا للتخلص من الكحة والسعال. سنحتاج أيضا للنعناع. سنحتاج لحبة من الهيل يعمل بطريقة رائعة جدا على تخليصنا من نزلة البرد. وسنحتاج أيضا لشعيرات من الزعفران الحر. إذن في كسرولة سأضع الحليب بمقدار كوب من الحليب، ثم سأضع اليانسون النجمي، حبة من الهيل. نقوم بتمزيقها قليلا حتى نستفيد منها أكثر. إذن بهذا الشكل. ثم سأضع النعناع وأضع طبعا القليل جدا، يعني شعيرات قليلة من الزعفران الحر. ثم سأضيف قطعة من الزنجبيل. نحاول إزالة القشر. ثم سأقطعها لقطع صغيرة بهذا الشكل. ويبقى أن أضيف قشر البرتقال. سنحتاج لمبشرة للحصول على القشر. إذن سأستمر بهذا الشكل حتى أحصل على القشر. بعد أن حصلت على قشر البرتقال سأقوم الآن بوضعها على النار لتغلي. نتركه ليغلي جيدا وبعد ذلك نرفعه من على النار. وها هي المكونات بعد أن غلت جيدا. سنقوم الآن بتصفيتها. بعد تصفية المحلول سنحصل على هذا المشروب. يمكنكم وضع حبة اليانسون النجمية في المحلول، يعني حتى نستفيد أكثر من خصائصها، كما أنها تعطي مذاق رائع جدا لهذا المشروب. هذا المشروب رائع جدا، سيخلصنا من نزلة البرد ومن الكحة والسعال. كما يمكنكم أيضا تناوله حتى وإن كنتم لا تعانون من نزلة البرد، في سائر الأيام يمكنكم تحضيره كمشروب ساخن في فصل الشتاء. سيعمل على تدفئة الجسم وعلى رفع مناعته. وأيضا في حال كنتم تعانون من نزلة البرد سيكون خيار رائع وجيد جدا نتخلص سريعا من نزلة البرد. كل المكونات التي وضعنا فيها تعمل على رفع المناعة وعلى تدفئة الجسم وتخليصنا من نزلة البرد الحادة، من احتقان الأنف وسيلانه، وحتى من التهاب الحلق وألمه.
لتصحيح مذاقه إن شئتم يمكنكم وضع القليل من العسل، كما يمكنكم شربه هكذا فهو لذيذ جدا. يعني كل المكونات تتميز برائحة نفاذة وبطعم مميز، ستحبون مذاقه كثيرا جدا. يمكنكم شربه مرة واحدة خلال اليوم، ستكون قبل الخلود للنوم. هو رائع جدا جدا. داوموا عليه حتى تتخلصوا من نزلة البرد. خلال ال3 أيام الأولى ستلاحظون يعني تحسن كبير في حالتكم. إذا كانت هذه وصفة اليوم، أتمنى أن أكون قد أفدتكم بها. لايك للفيديو وشير لمشاركته مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا. أشكركم على المشاهدة وعلى انضمامكم لقناة مفتاح الحياة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.